السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نخدمو هاد التمرين ديال حساب النهايات. عندنا ثلاثة نهايات خاصنا نحسبوهم على هذا الشكل. غنبداو بأول نهاية. عندك هنا كنعرفو كاملين نحسبو النهايات إلا حاجة وحدة غتكون جديدة، هي القيمة المطلقة ديال إكس. القيمة المطلقة ديال إكس مثلا ملي كانت عندنا القيمة المطلقة ديال إكس ناقص واحد. حنا علاش كنقصدو بالقيمة المطلقة؟ القيمة المطلقة باش نعرفو واش هاد إكس ناقص واحد سالبة ولا موجبة، يعني واش يعني موجبة ولا يعني ناقص. فهمتي ناقص؟ دونك هنا يعني ملي نبغيو نحسبو القيمة المطلقة ديال إكس، يعني أما غتكون إكس سالبة أما إكس غتكون موجبة. فهمتي؟ دونك يعني خصنا نحسبو القيمة ديال إكس عندما تؤول للموال لانفيني، والقيمة ديال إكس عندما تؤول بلس لانفيني. يعني غادي نجيو نشدو الليميت عندنا عندما تؤول إكس بحال هكا، وغنجيو نديرو جوج طرائق. يعني نحسبو الليميت هنايا تؤول بلس لانفيني، حنا غنجيو نحسبو إكس عندما تؤول بلس لانفيني، ونحسبو كذلك في الطرف الآخر الليميت عندما تؤول إكس لموال لانفيني. صافي. ملي كنجيو لهاد الطرائق بجوج كنحيدو القيمة المطلقة وكنحسبو عادي. يعني غنجيو الدالة الأولى اللي عندنا كنعرفو بأن كما قلنا عندنا القيمة المطلقة، يعني غنجيو بحال هكا على هاد الشكل، غنحسبو في هاد الطرف الليميت عندما تؤول إكس بلس لانفيني. ديك الدالة اللي عندنا جوج إكس زائد جوج إكس ناقص واحد، جوج إكس الكل أس اثنان زائد إكس ناقص واحد، ليميت عندما تؤول بلس لانفيني. كنعرفو في النهايات أننا كنديرو هاد الأول اللي عندو أكبر أس كتسموه الشاف، يعني جوج إكس الكل أس اثنان ليميت عندما تؤول إكس بلس لانفيني. دونك بلس لانفيني على الكل أس اثنان هي بلس لانفيني، وجوج بلس وعدد في بلس لانفيني هي بلس لانفيني. صافي. بالنسبة للنهاية الثانية، الطرف الآخر غنحسبو الليميت عندما تؤول إكس لموال لانفيني، وعندك جوج إكس الكل أس اثنان زائد جوج إكس ناقص واحد. كنعرفو كذلك في النهاية بلي غنديروه الأول ليميت عندما تؤول إكس للموال لانفيني بهذا الشكل. دونك حنا كنعرفو بأن إلا كانت عندنا موال لانفيني الكل أس اثنان شنو كتعني؟ كتعطيك بلس لانفيني، يعني وعدد في بلس لانفيني هو بلس لانفيني، إذا هذه غتعطيك بلس لانفيني. صافي. حنا حسبنا الأولى كما قلت لكم القيمة المطلقة كنحسبو في موال لانفيني في بلس لانفيني. دونك ندوزو للثانية. الثانية عندنا هي ليميت عندما تؤول القيمة المطلقة ديال إكس بلس لانفيني، عندنا حدودية. دونك ليميت الثانية هي القيمة المطلقة بلس تؤول بلس لانفيني، عندك جوج إكس الكل أس اثنان زائد جوج إكس ناقص ثلاثة على إكس أس اثنان زائد واحد. كنعرفو بأن هاد السهم كيعني بأن إكس كتؤول، يعني القيمة المطلقة ديال إكس كتؤول بلس لانفيني. دونك غادي نحسبو كذلك في القيمة المطلقة كنحسبو على جوج، يعني غنحسبو الليميت عندما تؤول إكس بلس لانفيني، ديك الدالة اللي عندنا جوج إكس ناقص ثلاثة على إكس أس اثنان زائد واحد. وكذلك نحسبو الليميت عندما تؤول إكس للموال لانفيني هي جوج إكس الكل أس اثنان زائد جوج إكس ناقص ثلاثة على إكس أس اثنان زائد واحد. صافي. على هاد الشكل. كذلك على هاد الشكل كنعرفو كذلك بأن كنركزو على هذا وكنركزو على الأكبر أس، يعني غنشدو بأن جوج إكس الكل أس اثنان على إكس الكل أس اثنان ليميت عندما تؤول إكس لبلوس لانفيني. كنعرف غتمشي هاد إكس مع إكس حيت كاين الضرب غتبقى جوج غتساوي جوج.
نكملو كما قلنا. حسبنا لعند بلس لانفيني لقينا جوج، اختزلنا اكس اس اثنان مع اكس اس اثنان، كذلك في المول لانفيني كذلك غتعطينا جوج. صافي. دونك ندوزو لاخر سؤال اللي هو هذا اللي ماشي عندنا مشاكل بلس لانفيني ديال هاد الدالة هذه، يعني على هاد الشكل. دونك الدالة الثانية هي هادي، القيمة المطلقة ديال اكس تؤول الى بلس لانفيني ناقص اكس زائد 3 اكس اس 3 زائد اكس اس 2 زائد اكس. اذا غادي نركزو على ان كنديرو يعني اكبر اس اكس هو اكس على اكس اس 3 عندما تؤول ليميت عندما تؤول اكس بلس لانفيني. غتمشي بحال غتولي عندك هي ناقص اكس على اكس في اكس في اكس، غتمشي اكس مع اكس تبقى عندك غير ناقص واحد على اكس اس اثنان عندما تؤول ليميت عندما تؤول اكس بلس لانفيني. دوك كما كنعرفو بان ا على بلس لانفيني ولا ا على مول لانفيني كيعطونا زيرو، يعني هادي غتعطيك زيرو. في البلس لانفيني ليميت عندما تؤول اكس لبلس لانفيني بهذا الشكل، عندك كذلك ناقص اكس على اكس اس 3 داك ناقص واحد على اكس اس 2 ليميت عندما تؤول اكس بلس لانفيني. هي من هذا الشكل هذا يعني سالب زيرو. دونك حنا سالينا لهذا. خلوا لي بالتمارين اللي باغيين مفهمتش اللي باغيين نخدمهم، صيفطهم ليا في الخاص وهذا ناخذوهم لكم وندير فيديوهات، مكاينش مشكل. ولا كان شي حاجه ما فاهمينها صيفطوا لي كذلك نشرح لكم.